رفع سمو الشيخ خالد بن حمد الخليفة النائب الأول لرئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة رئيس اللجنة الأولمبية البحرينية أسماء آيات التهاني والتبريكات إلى مقام حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة عاهل البلاد المفدى حفظه الله ورعاه وإلى صاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان الخليفة رئيس الوزراء الموقر وإلى صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد الخليفة ولي العهد نائب القائد الأعلى النائب الأول لرئيس مجلس الوزراء وإلى سمو الشيخ ناصر بن حمد الخليفة ممثل جلالة الملك للأعمال الخيرية وشؤون الشباب رئيس المجلس الأعلى للشباب والرياضة بمناسبة تحقيق البحرين نتيجة غير مسبوقة حيث توشحت المملكة 11 ميدالية ملونة منها 6 ميداليات ذهبية و5 ميداليات برونزية في بطولة أوروبا لفنون القتال المختلطة للهواة بالعاصمة الإيطالية روما. وقال سمو الشيخ خالد بن حمد الخليفة نعتز ونفتخر بهذه النتيجة التاريخية في بطولة أوروبا والتي حققها المنتخب والذي جاء بفضل رعاية ودعم سيد الوالد عاهل البلاد المفدى للقطاع الرياضي وأبنائه الرياضيين وتوجيهات جلالته أيده الله بمواصلة الجهود للنهوض بالرياضة البحرينية وكذلك بفضل الجهود المتميزة التي يبذلها أخي سمو الشيخ ناصر بن حمد الخليفة لترجمة الرؤى الملكية السامية من لدن العاهل المفدى حفظه الله ورعاه عبر الخطوات والبرامج التطويرية التي أسهمت في تبوء رياضة فنون القتال المختلطة البحرينية مكانة متقدمة على المستوى القاري والدولي. تابع سموه قائلا إن دعمنا متواصل لهذه الرياضة من أجل إحراز المزيد من الإنجازات في المشاركات القادمة والتي نتطلع إلى إحرازها لا سيما في بطولة العالم السادسة والتي ستحتضنها مملكة البحرين ضمن أسبوع بريف الدولي للقتال 2019. وأشاد سمو الشيخ خالد بن حمد الخليفة بالمستوى الفني القوي الذي قدمه لاعبو المنتخب في هذا التجمع الرياضي الدولي والنجاح الذي حققوه في منافساته حيث قال سموه نشيد بالمستوى الذي ظهر به جميع لاعبي المنتخب من فئة الكبار وفئة الشباب في هذه البطولة فقد قدموا أداء بطوليا ونجحوا في هذه المشاركة بتقدير امتياز مع مرتبة الشرف مثمنا سموه الجهود المميزة التي يبذلها الاتحاد البحريني لفنون القتال المختلطة برئاسة سعادة العقيد خالد عبد العزيز الخياط لتهيئة الأجواء المناسبة لأفراد المنتخب لخوض المشاركات متمنيا سموه في الوقت ذاته كل التوفيق للاتحاد لمواصلة العمل للارتقاء لرياضة فنون القتال المختلطة البحرينية.